انظر لتلك الشجرة ذات الغصون النضرة، كيف نمت من حبة وكيف صارت شجرة. فانظر وقل من ذا الذي يخرج منها الثمرة، ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة. انظر إلى الشمس التي جذوتها مستعرة، فيها ضياء وبها حرارة منتشرة. من ذا الذي أوجدها في الجو مثل الشررة، ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة. ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة. انظر إلى الليل فمن أوجد فيه قمره، وزانه بأنجم كالدرر المنتثرة. ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة، ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة. وانظر إلى الغيم فمن أنزل منه مطره، فصير الأرض به بعد اغبرار خضرة. ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة، ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة. وانظر إلى المرء وقل من شق فيه بصره، من ذا الذي جهزه بقوة مفتكرة. ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة، ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة.